السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يديكم ألف ألف عافية أصدقائي. طبعا أنا وميومة قاعدين وبنسلم عليكم، لكن إحنا بدنا نعمل فيديو الوقت كتير مهم. هذا الفيديو بدي أتكلم فيه إنه إذا أنت كنت بتبحث عن الطريقة السحرية عشان تفجر مشاهدات قناتك وتصل لآلاف المتابعين الجدد من خلال ميزة، خليني أقول لك هي الأقوى حاليا في يوتيوب. أصبحت إنه بتصل لكل مكان اليوم. إن خليني أقول لك النجاح ما بيعتمد على الحظ، لا، بيعتمد على فهم دقيق وخوارزمي لكيفية العمل. خلاصة البث المباشر يا جماعة، الفيديوهات الطويلة اللي انتم بتعملوها، البثوث المباشرة بالذات أهل غزة، أنا نفسي أخدمهم. طبعا هذا بدي أعتبره دليل شامل ونظري مصمم خصيصا لك. بدي أكشف لك ستار بس عن الأسرار الفنية والتكتيكات النفسية اللي بتجعل المشاهد إنه يستمر ويضل موجود أمام البث تبعك، ما يغادره خليني أقول لك إطلاقا. اول حاجه بدي اياك تفهم في كلمات بحثيه مقترحه، الاس اي او، عشان انت تتصدر نتائج البحث، عشان تضمن انه تجذب مشاهدات تكون مستهدفه من محركات البحث. بينصح انه تدمج كلمات مفتاحيه في العناوين نفسها، العناوين تبعت البثوث او تيجز. خليني اقول لك يا صديقي العزيز، الاوصاف او الوسوم، هذا كله بيعمل على زياده مشاهدات البث المباشر. يا زلمة أنا بفتح البث من هان والعداد بضله صفر من هان. طب ليش البثوث عندي بتموت وما حدا بعبرنا أساسا؟ وين المشكلة يا جماعة أو شو القصة؟ طبعا هذا أغلب أسئلة أهل غزة، الناس اللي بتعمل بثوث بيجوا بيعملوا وبكون عندهم نفر واحد أو اثنين وبمليون عافية. حبيبي الغالي الله يديك العافية، طبعا على راسي وجعك قبل أي حاجة هاد، وأنا حاسس فيك والله. القصة مش إنه إنك أنت منحوس ولا يوتيوب بيكرهك، بالعكس. القصة ما فيها انك بتعامل البث العمودي كأنه بس عادي على الكمبيوتر تبع زمان. وصلت؟ بس الشورتس او العمودي او الفيديوهات الطولية، هاد خليني اقول لك زي الغميضة عاملة، المشاهد بكون قاعد بفرك باصبعه وبسحب لفوق وبنزل لتحت بسرعة جنونية. انت هان ما عندك خليني اقول لك طرف، ما عندك كيف بدي اوصل لك اياها. المشاهد ضله يسحب، يطلع على البثوث يلفلف ما بينهم. انت اللي بدي اوصل لك اياه قدامك ثانية واحدة عشان تقنع اهله للمشاهد انه يضله موجود معك. هذه هي المشكلة. فهمت علي؟ الوقت عشان انت تقعد تضبط المايك او تقول استنوا شوية يا جماعة قبل ما يتجمعوا الشباب، او تقعد ساكت وانت بتلعب بالجوال. الخوارزمية يا بطل بتراقب اول ما تفتح البث، هاي اول 5 اشخاص او 10 اشخاص هل دخلوا البث؟ الناس هدول دخلوا بالفعل ولا لا؟ لما دخلوا البث سحبوا الشاشة فورا لفوق. اذا سحبوا فورا الخوارزمية بتفهم انك ممل وبتكبر البث وهو لسه في اللفة اساسا. طب شو تعمل انت هيجيت عشان تحل هالمشكلة؟ ادخل حامي من اول ثانية، اول ما تضغط بس مباشر انسى الدنيا وابدأ كلام بطلاقة او بطاقة خلينا اقول لك وحيوية. زين احكي فكرة البث فورا، ما توقف. يسعد مساكم يا غوالي، اليوم بسنا ناري رح نلعب فيه كذا ونعمل تحدي مجنون، الكل جهز حاله. هذا هوك بتسمى، تمام؟ او هذا شيء فيرال او كلمات خلينا اقول لك بتجذب المشاهد. تاني حاجة العنوان الجذاب. قبل ما تعمل بث مباشر كون عامل في اعدادات الفيديو تبعت التحميل من خلال اعدادات يوتيوب في الاستوديو عناوين تكون صادمة. عنوان صادم يا زلمة واحد افضل لي من مليون عنوان ممل. تمام؟ ليش؟ لانه في حاجة اسمها زي ما في شغلات بصرية زي الصورة بتأثر، العنوان كمان له علاقة، فبديك تستخدم البث المباشر بالعقل. طيب ماشي. هالوقت كمان انا بدي اسأل سؤال تاني الناس بتسأله، استخدم عناوين صادمة ومحفزة للفضول ولا كلمة مفتاحية مقترحة للاستخدام، ولا ايش اسوي بالضبط؟ طب لو كان البث العاب ولا عمودي ولا، طب لو انا خسرت هذا التحدي هل احلق شعري على البث مثلا؟ تحدي البث العمودي. سعيد امسح هذا الهبل. طيب في كمان سؤال تاني الناس بتسأله، كيف بدي اخلي ابن غزة او اي مشاهد عربي يمر على بثي ويثبت، ما يسحب الشاشة لفوق؟ شو السحر بخليه يستمر عندي؟ الجواب الغزاوي التكتيكي اللي بدي اقول لك يا صديقي العزيز، طبعا السحر هنا بطل، هو خليني اقول لك التفاعل. تمام؟ المشاهد في خلاصة البث العمودي ما بده يتفرج على برنامج اخبار، ما بده يتنكت اساسا، بده يحس انه جزء من القصة، انه مؤثر بالبث. الخوارزمية في 2026 بتراقب اشي اسمه معدل المشاركة يا صاحبي والتعليقات. كل ما زادت التعليقات واللايكات في البث المباشر من الدقيقة الاولى، كل ما يوتيوب فهم انك انت محتوى ساخن ودفعك لآلاف الناس التانيين. كيف تخلي المشاهد يتفاعل غصبا عنه؟ حيلة الترحيب بالاسم، اسمه. اول ما تشوفه كيف حالك يا كي ستريم، كيف حالك يا اختي رحمة، اهلا وسهلا فيكي.
ما تشوف اسم جديد دخل الدردشه اصرخ باسمه ورحب فيه يا زلمه، ترحيب حار كانه قدامك. يا ميت اهلا وسهلا ابو حميد الغالي منور بس وحش. المشاهد لما يسمع اسمه بصوت صانع المحتوى بنبسط وبحس بالتقدير وبقرر انه يقعد يدردش. هذا اللي بيصير يا صديقي العزيز، فانا بدي اياك تعمل على هذا النظام. طيب ماشي. بعدين عشان المشاهد ما يملش اثناء البث المباشر يا جماعه الخير، كل شوي والتانية كل دقيقتين 3 دقايق خلي في عندك أسئلة سريعة تكون مستمرة. اطرح سؤال بسيط بتطلب كتابة كلمة واحدة بالتعليقات. اكتبوا لي في التعليقات، هل جيت انتم من غزة رفح خان يونس ولا من برا فلسطين؟ مين رأيكم راح يفوز بكذا كذا؟ يا زلمة شحت اللايكات بطريقة ذكية، بدك انت لايكات عشان البث يطلع ولا يهمك يا عمي. خليني اقول لك اطلبها باسلوب تحدي. شباب وصبايا، هي جيت احنا 100 شخص بالبث المباشر، لو وصلنا 500 لايك بالخمس دقائق الجايه راح اعمل حركه مجنونه مثلا. وصلت كيف؟ فانت حاول من هذا المبدا. طيب في نقطة هي مهمة انتم بتسألوها او الناس اللي بتعمل بثوث مباشرة. يا جماعة سمعت انه مدة البث إلها دور بالخوارزميات، قديش انا لازم اضل فاتح بث مباشر؟ وهل ينفع افتح 10 دقائق واسكر؟ طبعا يا صديقي العزيز الله يديك الف عافية، ولك يا راجل 10 دقائق شو هذه يا دوب تلحق الخوارزمية تحمل مطور اللي فيها. البث العمودي خلينا اقول لك زي سيارة السوبارو القديمة، بدها وقت لتسخن. الخوارزمية في البداية خلينا اقول لك بتاخد يعني اول 15 ل 20 دقيقة، وهي بس بتجرب البث تبعك على عينات صغيرة من الناس عشان انت تفهم محتواك الخوارزمية لمين بتبيع. تمام. فاكيد من الطبيعي لازم يكون في مراقبة. يعني خلينا اقول لك مرحلة تبعت البث المباشر امتى بسخن البث؟ من 0 ل 15 دقيقة. طيب من 45 دقيقة ل 90 دقيقة حوالي ساعة ونص بكون في مرحلة اسمها الدفع القوي للبث المباشر. هذه مهمة جدا. من 15 ل 45 طبعا هذه مرحلة الانفجار، هذيك الدفع القوي اللي هو من 45 ل 90. تخيل انت لما بدك تضلك 90 دقيقة في بث مباشر، انت بتعمل كمية ملصقات يا زلمة لو تكلمت عن وضعك وعن حياتك يا ابن غزة. او الناس الثانية اللي بدها تلم مشتركين وبدها تعمل تفاعلات وبدها تاكل عيش. طيب ماشي، وصلت الصورة هذه. مرحلة الإحماء وإنك تحمل البث المباشر زي ما قلت لك من 0 دقيقة ل 15 دقيقة. شو يعني؟ هنا يوتيوب بيبعت البث المباشر لأقرب ناس إلك، مشتركينك اللي مفعلين الجرس، هدول هم جيشك الأول. لو أجوا الناس واشتكوا وقالوا يا عمي احنا والله ما شفنا البث المباشر تبعك إنه أنت عامل بس ما وصلناش إشعار، اللي بدكم تسووه يا جماعة الغوا الاشتراك واشتركوا من جديد وفعلوا زر الجرس وادخلوا أي فيديو عادي في القناة احضروه كامل، اضغطوا لايك عليه، اكتبوا لكم 5 6 تعليقات ويخلف مليون يخلف عليكم أي إشعار ساعتها بيصايكم. في مرحلة في يوتيوب في البث المباشر الطويل اللي الناس اللي بتعمل ومش فاهماه، هي بيبدأ من 15 دقيقة ل 45 دقيقة، اسمها مرحلة الدفع. هنا بيبدأ الذكاء الاصطناعي الاي اي يرميك خلاصة البث العمودي يعني البثوث المقترحة للناس السكرول زي نظام خلينا اقول لك التيك توك. تمام. هو بوديك للناس اللي ما بتعرفك نهائي. هنا بتشوف فجأة العداد قفز من 10 مشاهدين ل 200 ل 100 ل 50 انت ونصيبك. تمام. هذه هي المحمية الطبيعية للمشاهدات. إذا أنت قدرت تحافظ على طاقتك هان يوتيوب ممكن يخلي بثك شغال بترند عالي جدا. طبعا النصيحة اللي بدي إياها أنا منك، لازم تعملوا أي بث مباشر عمودي لازم يكون مدته على الأقل 60 دقيقة، ساعة كاملة، وبلاش تزيد عن ساعتين. إلا إذا أنت خليني أقول لك من غزة والناس متعاطفة معك، لأنه الدعم تبع الناس بعد الساعتين ببلش يبين. مش انه ببلش يبين انه الله كاتب في هذه النقطة، يعني لا حاشا لله، بس قصدي بعد ساعتين بكون لو الفيديو تبعك انت من غزة بكون اقتراحك حوالي ل 200 ل 500 لايك، 500 شخص، فحتيجي ناس كتير جديدة والله بيرزق ان شاء الله تعالى. طيب بلاش برضو انا بقول للناس العادية تزيد عن ساعتين عشان انت ما تتعب وطاقتك تنزل، المشاهدين راح يملوا في هذه الحالة. تمام. لما بتطول برضو زيادة عن اللازم حط لي ايديك على خدك والناس هتطلع عليك، الناس هتمل زيك هتشرب. طيب ممتاز. عندي سؤال هالوقت او الناس بتسأل هالسؤال هاد. طيب الوضع عندنا بغزة صعب مزبوط، والكهرباء بتقطع والانترنت مرات بكون يعني خليني اقول لك مش ولا بد، وميزانيتي على قد حالي، كيف اعمل بس بجودة تخليني انافس الكبار؟ هذا سؤال بيسأله اهل غزة لما بيعملوا بثوث مباشرة. طبعا يا صديقي العزيز يا عمي خليني اقول لك على راسي والله، بعرف انه الوضع صعب والظروف بدها تكتكة، بس تكتكة خاصة مزبوط. بس صدقني يعني المحارب الحقيقي بيصنع من الفسيخ شربات زي ما بيحكوها. المشاهد في يوتيوب تمام
ما بدور على استوديو بمليون دولار، بدور على خليني اقول لك اصاله وعفويه وابداع. يعني بدي اياك تعمل خطه تكتكه غزويه خليني اقول لك للبث باقل الامكانيات. اضاءه بدون رينج لايت يعني يكون غالي، لا اقعد قبال الشباك بالنهار واستغل ضوء الشمس. الاضاءه الطبيعيه والله احسن من مليون كاميرا يا زلمه. يا اما في الليل شحن ال اي دي اللمض هدول الضوي اللي بيشتغلوا على البطاريات، جيب الليد او ايش ما تسميه انت، هدول بنستخدمهم وقت قطع الكهرباء زي الكشافات والشغلات هذه. حطه ورا الجوال مباشرة، تمام، وخليه يضرب في وجهك، يضرب عشان بشكل ناعم يكون، مش يجي ويعمل لك لمعان. يعني بلاش تحط الضوء فوق راسك مباشرة عشان ما يعمل كمان حتى ظلال مرعبة تحت عينيك، تمام. غير هيك كمان الصوت، صوتك الحلو والصورة تبع، خليني اقول لك البث مش شرط انه تكون جودتها عالية جدا، لا لو كانت متوسطة اهلا وسهلا فيها، مش قصة يعني. بس مستحيل تتحمل يعني الصوت في خروشة او هواء او صدى صوت، هذا المستحيل. في مايكات بتنباع في محلات الجوالات، سماعات الدنيم فيهم مايك، هذا المايك بيعزل اي دوشة. لا يعني لو قعدت بين الناس انت بتتكلم والكل سامعك. استخدم سماعة الجوال السلكية او اللاسلكية اللي فيها مايك، وعلق المايك حطه على بلوزتك يا زلمة واشتغل عادي، كل صدى صوته بيمنعه، تمام. طيب الانترنت والتقطيع اللي تكلمنا عنه، قبل ما تبدا البث طفي كل الاجهزه بالبيت اللي شابكه على نفس الراوتر، وقول للاهل يا جماعه بدي ساعة زمن منكم، بلاش تحميل فيديوهات هالجيت الله يرضى عليكم، واستخدم النت واعمل بث مباشر. يعني العفو، انت حتظبط الدنيا معك والله. طيب ماشي. في كمان تطبيقات يا جماعه بتعطيك خيار، خلينا اقول لك بتضبط لك البث المباشر، تمام. زي تطبيق بت ريت، ابحثوا عنه في جوجل بلاي. هذا تطبيق بتقدر تعمل عليه بث مباشر، بتقدر تعمل عليه ابلود، خلينا اقول يعني تضبط انت جودة البث وتخليه مستقر عندك بس بجودة 720 وناعم، احسن 1000 مرة من بث مباشر يكون فور ويديني ثانيتين والباقي يقعد يقطع فيه. هذه هي المصيبة. طيب ماشي. في ناس بتسأل سعيد بدي اكتب عنوان ووصف للبث، شو الترتيب عشان اضمن محركات البحث تفهم بثي وتجيب الي ناس من برا كمان؟ خليني اقول لك يا سيدي العزيز، هذه هي اللعبة الكبيرة. يوتيوب عبارة عن محرك بحث تاني اكبر محرك بحث بالكوكب، عشان هيك الكلمات المفتاحية في العنوان والوصف هي اللي بتعرف الخوارزميات انك انت وين لازم يعني تنعرض لك الهيكلية السحرية. اول حاجة العنوان، لازم يكون العنوان جذاب ومفتاحي. يعني العنوان لو كان من جزئين بكون ممتاز، الجزء الاول يكون جذاب وفي نفس الوقت عاطفي للمشاهد، عبارة تشد العين تخليه يضغط على الفيديو. الجزء الثاني من العنوان خلينا اقول لك كلمة مفتاحية تابعة ليوتيوب، مقترحة في يوتيوب خلينا احكي. يعني لو اجيت كتبت في يوتيوب مثلا كلمة غزة حتطلع لك كبشة كلمات، مزبوط، بدك جملة من هذه الكلمات تاخذها وتحطها في العنوان في الشق الثاني من العنوان. زين، كلمة بحثية الناس بتبحث عنها. يعني اديك مثال، مثلا اقوى مواجهة وتحدي بالوطن العربي بس مباشر الشورتس العاب 2026. خليني اديك مثال تاني يا صديقي العزيز، تمام. كيف تجيب مشاهدات بدون رأس مال، زيادة مشاهدات البث المباشر يوتيوب، تخيل. طبعا كثير الناس بتترك الوصف كمان تبع البث المباشر فاضي، هذا غلط فادح يا صديقي العزيز، بالذات انت ابن غزة، انت محتاج انه الناس تتعاطف معك، مزبوط. صحيح انه ما عندك امكانية ممتازة جدا في انك تستخدم كاميرا او جودة عالية في الانترنت، لكن بامكانك تشغل دماغك في شغلات تانية، بصلاة محمد تشتغل صح والله العظيم الله لا يطعميك ساعتها، حيطعمك لا تخاف. اكتب في اول سطرين بالوصف ملخص للبث بيحتوي على كلمات مفتاحية قوية جدا. أؤمر تشات جي بي تي انه يطلع لك اياهم يا سيدي. أؤمر جيميناي قول له تعال يا ابن الناس بدي واحد منك 2 3 وحيديك. يعني مثلا مرحبا بكم يا غوالي في هذا البث المباشر العمودي الجديد. في بث اليوم بدنا نتحدث بالتفصيل عن طريقة البث المباشر العمودي من الجوال، وكيف استخدم خوارزميات يوتيوب شورتس لزيادة تفاعل المتابعين والحصول على مشاهدات خيالية. لا تنسوا الاعجاب بالبث والاشتراك في القناة لمتابعة كل جديد، وشكرا والله العظيم. طبعا الجدول الذهبي كمان، خلينا اقول لك يا سيدي العزيز عشان نلخص كل الكلام وتشوفه قدام عينك بوضوح. يعني انا بدي احط لك صورة في المنتدى، ابقى اصمم لك اياها واجهز لك اياها، جدول بوصف لك انت ايش تسوي في البث المباشر عشان يكون البث، عشان يجيب لك البث المباشر. صدقني كتحدي 1000 مشتركة هواي واحدة بدل 20 و30. طيب ماشي.
وصلت. انا راح احط لك جدول ان شاء الله تعالى، نفسي انه انت عن جد تشوفه لانه حينفعك بجد، يعني حتستفيد منه ان شاء الله. طبعا لا تخاف، يعني البث او الجدول مش حيكون فيه كلمات سحرية. حتكلم انت قبل ما تفتح البث المباشر، يعني بديك تكتب على ورقة صغيرة قدامك 3 مواضيع او تحديات بدك تحكي وتلعب فيهم عشان ما تسكت ابدا خلال البث. شغل دماغك، الصمت في البث المباشر بضيع. غير هيك كمان سجل فيديو، افحص الصوت المايك في جوالك، فيديو قصير بجوالك وانت بتستخدم المايك السلكي، اتاكد ان الصوت واضح، فيش فيه خروشه، مناسب، خوارزميه يوتيوب والاي اي بفهم. ثالث حاجه، جهز عنوان مفتاحي، عنوان وكلمات مفتاحيه بتضمن. اكتب وصف، اكتب هاشتاجات زي مثلا شورتس لايف، هاشتاج بس مباشر، قبل ما تضغط زر البدء. تمام. خليني اقول لك يا سيدي العزيز، بدي اياك ما تفتح الكاميرا مباشره، اضحك بوجه الشاشه وابدا الكلام فورا بدون تاخير، بالذات اول 10 دقائق في البث المباشر. تمام. التحليل بعد البث، بعد ما تخلص البث ب 48 ساعه ادخل على استوديو يوتيوب، شوف نسبة الاحتفاظ بالجمهور ومصادر الزيارات عشان تعرف شو اللي ضبط وشو اللي بدك تحسنه في المرة الجاية. ودائما تذكر يا بطل، النجاح في عالم صناعة المحتوى على يوتيوب هو عبارة عن ماراثون. خليني أقول لك، مش سباق 100 متر، لا، الاستمرارية والتطوير المستمر في كل بث هو اللي بيبني الجمهور الحقيقي وبخلي خوارزميات يوتيوب تتبنى قناتك وتدفعها للقمة. اتوكل على الله يا زلمة، رتب امورك وجهز بثك اللي جاي، وخلينا نشوف ابداعك بغزة. طبعا الله يعين كل الناس. طبعا هذا الفيديو لاخواننا واحبابنا، ان شاء الله الله بفرجها اخواننا وحبايبي. كل احترام والله لكم، الله يديكم الف الف عافية وفي امان الله. وما تنسوا دعم حلا ومريم ان شاء الله تعالى، والله يجزيكم كل خير. السلام عليكم.